هذه خيانه، لانه انا خان، يعني نقدر نقول لك خان الوطن، خان امه، وخان نقدر نقول لك، مع انه احنا نشوف حاليا نقدر نقول لك لوبيهات، وكل الرياضه صارت واجهه سي فيترين ديال ناسيون، وكل الدول كبار الدول نشوفوا واش تعمل باش تكون عندها واجهه، يعني نبال فيترين. فيما يخص انا نقدر نقول لك، نرجع لك باش تشوف باللي اللي كانت يعني لما يعني قرر باش تتنظم بطوله الافريقيه الله اعلم في القاعات، يعني اللي كانت في الاراضي المحتله، كان طلب احنا رسميا السلطات الرسميه خاصه وزاره الخارجيه ايضا وزاره الشباب والرياضه للجمعيات انه تندد، لانه احنا ما عندناش، ما نقدروش ندخلوا مباشره كسلطات عموميه في شؤون الاتحاديات، خاصه يعني اللي كانوا تاعنا فير الانترناسيونال اللي هي سي لي اسوسياسيون. شفنا يعني الاتحاديه الجزائريه لكره القدم ندت بقوه. هذا الشيء يجي نهار يعني تخلصوا، لانه فيه لوبيات وفيه مصالح، العكس اللجنه الاولمبيه انذاك الرئيس رفض باش يمضي. انا عندي هنايا نقدر البيان الكومينيك اللي هو رقم 10 في 2020 ممضيه كان رئيس بالنيابه، لانه شاف مصالحه الشخصيه اللي ما حابش تعرض، عارف باللي هو في نهايه عهده داخل الانتخابات، يقول لك انا ما نخسرش شريك مهم جدا، واللي شفنا يعني الجزائري عطاهم العاب افريقيه عندهم هنا، واللي اول مره منذ نشاه الالعاب تلعبت من غير دوله شقيقه صحراويه، وعزف النشيد تمجيد الاستعمار. سي اون ديناميك اكسبوزي بوج، ناس قاعد تشوفها كل جمعه ناس يكريتيكيها. انا نهضر على لي زيليكسيون مراد، سي با لا بين دو ليشيك هذا اللي كونسومي دوبي بالوري. انا نهضروا على اليوم، بوركوا نهضروا على اليوم، بوركوا دوما انت راك دير البيلون تقول جات اون فيديراسيون دون دي كونديسيون، تو الموند لو سي، تو الموند لو سي. انا il faut qu'on revienne à l'arrivée de cette fédération, c'est pas le débat. اليوم انا نهضروا على لي زيليكسيون، انا نهضروا على لي زيليكسيون مراد. بوركوا الجيري علاه الجيري اليوم، علاه الجيري اليوم ما قدرش، علاه الجيري اليوم ما قدرش، علاه الجيري اليوم ما قدرش تدي منصب في لا فيفا مراد. انا نقول لك l'erreur a été de s'engager dans cette course مراد. l'erreur a été de s'engager dans cette course. تهضر لي على الديبا bien sûr. une fédération mal élue, quelle que soit la fédération, les conséquences تاعها هذا واش قلنا من قبيله. ما تروحش تدخل في معركه انتخابيه في سنه تاعك تروح تدخل، لازم تحضر لها سنوات، والناس اللي يدخلوا اللي ياخذوا لي بوست تما هم يديروا كلش باش يقعدوا. كون ما دخلش كون ما راحش هكذا، كيف الناس كيفاش يبون فوار سا. نقول لك مراد نعطيك، ولا غير نقول لك نعطيك راي، نعرفوا روحنا احنا كجزائريين، نعطيك راي ما انت خاف على بالو ما يخرج تم الاشياء المسبقه. علاش انت مراد نكونوا جيست. مراد ما عنديش وين مراد لو ريسبونسابل هو اللي يعرف يوزن وين يحط رجله ما يحطاش.